عليكم السلام محبتي، اهلا وسهلا بكم في برنامجكم الاساس القراني، وهذه الحلقه رقم 872 وهي الحلقه الثانيه في موضوع اليتيم. احنا تحدثنا في الحلقه السابقه عن حقوق اليتيم الماليه، لكن ده يتيم يعني معناها طفل عايز رعايه، عايز تنشئه، عايز تربيه. هذه حلقه عن الحرص على تربيه اليتيم وكيف ان الله سبحانه وتعالى يعني شرع ذلك، مش بس ان تعطيه مال زكاة أو صدقة، لكن يعني أن يربى تحت رعاية لأنه طفل. أول حاجة اليتيم الذي يعني فقد آباه، طفل يتيم فقد أباه، ربنا سبحانه وتعالى يحث على إذا كان هناك تعدد أن يكون هذا التعدد في خدمة الطفل اليتيم. يعني بدل ما تتجوز بنت، طبعا الحديث الهلس بتاع البخاري يقول لك هل بكرا تلاعبها وتلاعبك بكر لا، ربنا سبحانه وتعالى يعني هناك تشجيع على وانكحوا الايام منكم والصالحين. الايام اللي هي من فقدت زوجها، اما كانت مطلقه او كانت ارمله، بل حتى تعبير ارمله لم ياتي في القران الكريم مطلقا. التعبير اللي هو التي ليس لها زوج، فالتي ليس لها زوج يعني ده المفهوم، يعني التي ليس لها زوج الله سبحانه وتعالى يرغب في الزواج بها في حالة التعدد. قال سبحانه وتعالى: وإن خفتم ألا تقسطوا في اليتامى فانكحوا ما طاب لكم من النساء مثلا أو ثلاثة أو رباع. إن خفتم ألا تقسطوا يعني إذا كنت خايف من عدم الإقساط في اليتيم، فأحسن حاجة أن اليتيم يجب أن يكون له بيت من أب بديل بعد أبيه الذي مات، وهذا الأب طبعا يقوم على رعايته وعلى يعني على تنشئته، وهو ده بكده. الطفل لازم كما هو محتاج إلى الأم، هو محتاج بنفس القدر إلى الأب. فإذا كان الأب مش موجود، طلق زوجته أو مات، هو عايز أب. فهذا الأب بقى يعني كيف يؤتى به؟ بأن يتزوج تلك الأم. وهو ده بقى المبرر الذي يعني ربنا سبحانه وتعالى يعني يحث به في موضوع تعدد الزوجات. يعني طبعا انت حر، انت عايز ممكن تتزوج عشان خاطر يعني فانكحوا ما طاب لكم من النساء، انت عايز تتجوز عشان خاطر مزاجك الخاص، ده ماشي ما فيهاش حاجه. لكن ينبغي ان يكون هذا في صالح اليتيم بان تتزوج ارمله، لكي يعني تعطي حنانا وتربيه وارشادا ورعايه للابن اليتيم. ربنا سبحانه وتعالى وهو الأعلم بنفسية البشر، آه، هو سبحانه وتعالى يعلمنا أن اليتيم، الطفل اليتيم محروم من الرعاية والحنان، ونفسيته حساسة جدا. يمكن مثلا تضرب طفل عادي، أبوه وأمه مش عارف إيه، عادي يتقبلها، لكن الطفل اليتيم لما تبص له كده باحتقار أو بعدم اهتمام، ده يعتبر بالنسبة له قهر. فالقهر بيختلف، في قهر بقى اللي هو شديد جدا يحس به الواحد العادي، لكن بقى الإنسان الحساس، الطفل الحساس إذا كان يتيما، فأي حاجة صغيرة جدا تعتبر بالنسبة له قهر، تعتبر قهر بالنسبة له. ربنا سبحانه وتعالى قال النبي عليه السلام: فأما اليتيم فلا تقهر. يعني شوف بقى كلمة لا تقهر دي. فالقهر أي حاجة يعني تمس إحساس اليتيم تعتبر قهر. احنا بنتكلم عن طفل يتيم. ربنا سبحانه وتعالى يعني جعل من صفات الكافرين الغلظة في التعامل مع اليتيم. قال: فذلك الذي يدع اليتيم، يعني أرأيت الذي يكذب بالدين، فذلك الذي يدع اليتيم. وربنا سبحانه وتعالى سيؤنبه يوم القيامة يقول: كلا بل لا تكرمون اليتيم. هنا بقى حاجة فارقة جدا. انت عندك مفيش حاجة وسط، اما ان تكرم اليتيم واما ان تقهر اليتيم. فاكرامك اليتيم ان انت تطبطب عليه وتاخده في حضنك وتحسسه انك انت الاب بتاعه بعد ما ان فقد ابه،
أو إنك أنت يا ست أنت الأم بتاعته بعد أن فقد أمه. آه، لما تهمله لما تهمله يبقى أنت كده لا تكرمه. فإكرام اليتيم أن تأخذه في أحضانك. قهر اليتيم أن تتجاهله. مجرد أن أنت تبص له كده وما أنتش مهتم بيه أنت قهرته. ما فيش في منطقة وسط بين الاثنين، لأننا أمام نفس بشرية، طفل بريء يتيم يحتاج إلى أن يهتم الناس به وأن يلتفتوا إليه وأن يعطوه حقا غاب هذا الحق بموت أبيه أو بموت أمه. اليتيم الله سبحانه وتعالى فرض له كما جاء في سورة النساء واعبدوا ربكم بشأنه ولدان إحسانا ذو القربى واليتامى والمساكين، فرض إحسانا له في هذه الآية. ومن وسائل القرآن الكريم في إعاشة اليتيم داخل الأسرة ينعم فيها بالرعاية والحنان أن يجعل من حق اليتيم أن يأكل مع أفراد الأسرة مع قدرة اليتيم المالية. خلي بالك كل الحاجات الآن ديت ما تقالش فيها اليتيم الفقير أو اليتيم الغني، يعني لا دخل بأن لديه مالا أو مش لديه مالا، لا دخل للمال بالموضوع، هو يكفي أن يكون يتيما. وطبعا بالتالي طبعا ما تقولش ان ده يتيم مسلم وده يتيم مسيحي وده يتيم يهودي وده يتيم ملحد وده يتيم علماني. اليتيم يتيم كما أن الفقير فقير والمسكين مسكين، يعني هي الصفة بدون أي رتوش أخرى من دين أو مذهب أو من أي حاجة. فبالتالي بقى لما ربنا سبحانه وتعالى يقول واعبدوا الله وتشركوا به شيئا والوالدين إحسانا وذو القربى واليتامى والمساكين، يبقى اليتيم هنا لابد أن يأخذ حقه من الإحسان. الإحسان اللي هو في التعامل معه. وبعد كده بقى يعني لما يكون موجود مع أسرة أو خارج أسرة المفروض الناس تدعيه وتقعدوا معها مع أفراد الأسرة نفسهم مع الأطفال من نفس سنه. يقول سبحانه وتعالى ويطعمون الطعام على حبه مسكينا ويتيما وأسيرا، يقدم لهم أفضل أنواع الطعام مع أفراد الأسرة لكي ينعم بدفء الأسرة وبحنانها، وأنه هو لم يفقد بفقد أبيه أو أمه، لم يفقد الأسرة لكن هو وجد أسرة بديلة حتى لو كان ضيفا. طيب في حاجة مهمة جدا، ما هو أنت لما يكون ابن ليك أنت أحيانا بتضربه، يعني بتضربه خوف عليه، وده موجود في المجتمعات الشرقية، يعني احنا كلنا عشنا هذا، إما ضاربين أو مضروبين وإحنا طالب. لكن لما يكون عندك طفل يتيم وهو في رعايتك هتعمل فيه إيه؟ برضو تتصرف معاه كما تتصرف مع ابنك، لأنك يعني أنت يعني حين مثلا تهذب ابنك بطريقة أو بأخرى فإنما هذا يصدر عن حب وعن اهتمام وعن قلق عليه. اليتيم ليس استثناء من هذا. ربنا سبحانه وتعالى يقول يسألونك عن اليتامى ويسألونك عن اليتامى قل إصلاح لهم خير. فالإصلاح له الإصلاح بأي كيفية كما تفعل مع أبنائك وبناتك. هو واحد منهم طالما أنه هو دخل معك في الأسرة يبقى أصبح يعني مطلوبا إصلاحه. افرض حتى أنت مدرس وعيال عاديين وبتضرب العيال العاديين، ده معلش الواد يتيم، لما أنت هتسيبه كده ما هو هيبوظ. لابد أن تتعامل معه كما تتعامل مع الآخرين. لابد أن يأخذ حقه من الإصلاح مثل بقية الأولاد وبقية الأطفال. وربنا سبحانه وتعالى قل ويسألونك على اليتامى قل إصلاح لهم خير وإن تخالطوهم فإخوانكم. لما يعيشوا معاك يبقى من ضمن الأخوة في داخل يعني أخ لأولادك إلى آخره. وربنا يحذر فيقول والله يعلم المفسد من المصلح ولو شاء الله لأعنتكم إن الله عزيز حكيم. الآية 220 من سورة البقرة. طب افرض في بنت يتيمة والبنت كبرت وحلوت وهي في كنف واحد يجوز له أن يتزوجها، يعني كنف ابن عمها مثلا أو كنف عمها وعنده ابن والبنت حلوة يابا وجايز وعندها فلوس وجايز تطلع حد يتجوزها وياخد الأرض بتاعتها
أو ففينا بقى نوع من أنواع الطمع بقى، الطمع في البنت وفي مالها، وإنك أنت بقى تفرض عليها نفسك إذا كنت صالحا للزواج بها، ما أنتش محرم لها، أو تفرض عليها ابنك عشان خاطر ما حدش ياخدها من الأجانب، من الأجانب يعني. ده هنا بقى في ظلم. وهذا ما أشار إليه رب العزة، قال ويستفتونك في النساء قل الله يفتيكم فيهن وما يتلى عليكم في الكتاب في يتامى النساء اللاتي لا تؤتونهن ما كتب لهن وترغبون أن تنكحوهن والمستضعفين من الولدان وأن تقوموا لليتامى بالقسط وما تفعلوا من خير فإن الله به عليم. المفهوم من هذه الآية الكريمة إن لما تكون في بنت يتيمة هتقول لك يا عم هتديها إيه؟ مهر أي كلام، ده حرام. لابد أن تعطى حقها بالكامل في حكاية الزواج، ولابد أن تقوموا لليتامى بالقسط. وربنا سبحانه وتعالى إذا أنت فعلت خيرا وما تفعله من خير فإن الله كان به عليما. إذا هنا إحنا بنجد أن القرآن الكريم في الحلقة، هذه الحلقة والحلقة السابقة، هناك حرص على حقوق اليتيم المالية، وحرص على تنشئة اليتيم، وعلى نفسية اليتيم، وعلى تربية اليتيم، بحيث يعني يستعاض اليتيم بما فقد من والدين أو من أحدهما. أهلا وسهلا بكم أحبتي في برنامجكم العظات القرآنية في قناة أهل القرآن وفي موقع أهل القرآن. لا تنسوا المشاركة بالشير، وعليكم السلام.